جير بوكس كل موجود بيها. هاي الميزه كلش مهمه بالغسالات، انه تاخذ الغساله يكون بيها جير بوكس على مود غسل البطانيه. من تحولها على الثقيل راح تقل دورات الموتور لكن تزيد قوتها، يعني فرة العتل هاي راح تقل لكن القوه مالتها. هلا قاعد تصور؟ ها؟ اليوم راح اشرح لكم على اسوي لكم طريق حتى تشوفون الغساله كامله، على بين الغساله بالفيديو. اليوم راح اتكلم لكم او اشرح لكم على غساله الملابس ماركه الحافظ. حجم هي يقولون عليها يعني 28 27 30 كيلو، لكن مكتوب عليها WMHA 1850 واط، يعني مكتوب عليها 18 كيلو. هذا موديل يعتبر، فالحجم ما كاتبين عليها، لكن كتقدير تعتبر حجم كبير نسبيا. الغسالة هاي تعتبر من أكبر الغسالات الموجودة من شركة الحافظ، يعني تنتجها شركة الحافظ. بالنسبة للباب مالتها راح يكون باب تعليق. تجي أيضا ماطورين، ماطور للغسل وماطور للمجفف. النايلون راح يكون مستخدم بها النايلون الأبيض، يعني النايلون المقاوم للصدى أو للضغطات أو للصدمات العالية. أنظمة تشغيل كاملة بها راح نطرق لها بهذا الفيديو، ولكن يكون شرح سريع. لكن أتمنى تصلون على النبي محمد، فعلوا زر الجرس والاشتراك بالقناة. بالبداية شكلها الخارجي حالة حال بقية الغسالات، ما راح يكون الكفر الخارجي بأي انحناءات، فهذه نقطة محسوبة عليها، لأنه الانحناءات أو التصميم بالانحناءات يعطي قساوة أكثر، وهذا الشيء معروف بكل التصنيعات وحتى بالبناء. لكن احنا نقول هي غسالة ما تحتاج انها تكون قاسية جدا، فبقت هي يم الزبون يريد ياخذ غسالة يكون الخارج مالتها قوية، ويريد ياخذ غسالة يكون الخارج مالتها ضعيف. بالنسبة للحوض الداخلي مالتها راح يكون حوض كبير نسبيا، ايضا راح يكون 1 2 تقريبا اصغر من الكودية لكن اطول. راح تكون حوض كبير نسبيا، تغسل البطانية بكل سهولة. عندنا فلتر جانبي موجود بيها، وعندنا حوض واحد للغسل. طريقة تشغيله تشغله من هنا تمام والطفي. بالنسبة للجير بوكس راح يكون جير بوكس كل موجود بيها. هاي الميزة كلش مهمة بالغسالات، انه تاخذ الغسالة يكون بيها جير بوكس على مود غسل البطانية. من تحولها على الثقيل راح تقل دورات الموتور لكن تزيد قوتها، يعني فرة العتل هاي راح تقل لكن القوة مالتها تزيد، تقوم تفر غسالات، تفر عفوا شنو غسالات، تفر بطانيات بصورة سريعة. بالنسبة نظام الغسل، تريد الصرف المي من هنا او تريد تخليه على الغسل والشطف او تصريف المياه، راح ينزل المي عندكم من المجفف ومن الغسالة. منا خاص هذا الزر بتشغيل المجفف بالغسالة. عندكم منا هذه الفتحتين تمام، العفو مكتوب دخول الماء او دخول الماء منه. هذا منها الفتحه اللي خاصه انه تنزل المي للغساله، تترس هاي الغساله مي. وهذه اذا اردت تشطف الملابس بداخل المجفف تنزل منها مي. بالنسبه للمجفف خلينا اشرح لكم عليه. طبعا هذا الباب راح يكون هيدروليك ايضا حال حال بقيه الغسالات، يكون مدمج مع بريك بس تفتحه اوتوماتيكيا تمام. راح تضرب بريك الغساله. عندكم هذا القبق الثاني، هذا الحوض مالتها. الحوض كبير نسبيا والله العظيم، يعني حوض كلش جيد، يعني يعتبر من اكبر الاحواض بالغسالات الموجوده بالسوق حاليا. تجي وياها بطاقه ضمان من شركه الحافظ، ويجي وياها هذا الكتالوج وموديل الغساله موجود عليه. يشرح لكم طريقه استخدام هذه الغساله. الكابسه موجود بيها اللي خاصه بكبس الملابس تمام، تخليها هنا تكبس الملابس بصوره سريعه. هاي الغساله راح تجي بحجمين، الحافظ منتجت منها حجمين، حجم الكبير وحجم الوسط. الحجم الوسط راح يكون صغيره اصغر من يمها، يعني هذه خلينا نعطيها عرض مالتها تكون متر، والارتفاع مالتها راح يكون ايضا 120، يعني اكبر غساله من الحافظ. ديش لا راح تكون اقل، تقريبا عرضها 65 او 70 سنتيم، وارتفاعها راح يكون 85. الغساله راح تجي بحوضين حوض غسل وحوض تجفيف، وكل حوض راح يحتوي على موتور خاص بها، موتور للمجفف وموتور للغساله، وكل وحده تشتغل لوحدها. يعني من تشغل الغساله ما ياثر على حوض التجفيف، ومن تشغل على التجفيف ما راح ياثر على حوض الغسل. تجي وياها هديه من شركة الحافظ، هي عبارة عن سلة، على يمكن فاتحيها مطلعيها من يمها، سلة خاصة بالملابس تقدر تحفظ بها الملابس وتخليها بالغسالة. تجي وياها هدية، واغلب الغسالات تجي وياها هدية. بالنسبة لسعرها، سعرها يتراوح من 380 390 الف دينار،
والحجم الصغير راح سعره يتراوح من 230 ل 250 259 الف دينار. متوفر توصيل كل محافظات العراق. عنوانه كالعاده خارج مقابل مدرسه الامام جواد. قبل لا ننهي الفيديو علاوي، الضمان نسيت اتكلم عليه، راح يكون عليها ضمان مده 5 سنوات، صيانه موقعيه من شركه الحافظ. اكتبوا لي بالتعليقات شنو رايكم بهالغساله، وهل تسوى انه الواحد يشتريها او لا. حياكم الله والهلا بكم.